السلام عليكم خوتي المشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيا كيف بقيتوا مع الصحيحه؟ وليداتكم لاباس؟ نبغيوكم دائما تكونوا على ما يرام، كل شيء مزيان، بصحه جيده الحمد لله. انا جاي نجيكم في كسكروط غادي نديرو ان شاء الله بالكحيله بالحرشه. انا كنت غادي نجيبها من العروبيه صراحه الله، ولكن كنت مزروبه، كنت عند اختي وما لحقتش نجمعها. دا جابتها لي مسكينه غامره لوسي، الله يكثر خيرها، بعد دست عندها هي عطاتها لي. انا غادي نوريكم الطريقه ديالها كيفاش. صبر، بسم الله. بسم الله باش ما يطيرليش، تزوغها بشويه هكا. راكم عارفين حالة الضيق. بسم الله. طريات هي طغيات تبارك الله كتاكلها كمان كيف الحلبه. الحلبة نيزاني ميمون زوين. ولا هذيك النهار اللي دارت ناديه، ها انت كتجي هكا، ها وديرها دواء الصراحه الله، والله الا لا دواء. أحلام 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 والأحلام. المقلة راها سخنات. سخنات. ايوا المشاهدين كيتسناو الشهوة. ايوا انا غنساليو سبعة مرات كتنطق مزيان. ايه بنتي مزيانة. كتعجبني الصراحه هاد الكحيله، كتجي فنه. ايوا كما شفتوا خوتي المشاهدين التحقوا بكم. كما كتشوفوا الكحيله ديالي انا صوبتها، انا دقيتها، ها نتوما، ها تولي هكا مدقوقه. راه ندير لها مليحه، ندير لها واحد نص ساشي ديال الخميره ها هو، وندير لها زويته. المهم الحرشه راه اي واحد كيعرفها. بسم الله. بسم الله. وندير غير شويه القياس اللي غيكفينا حنايا وصافي، ماشي غير جوج بينه، ما نديرش تبقى تضيع. صوبها هكا بعدا كتخلط. كتعجبني انا فيها الكحيله بزاف. ديرها مليحه. ما نديرلهاش الزيت بزاف لحقاش غترفس في الزيت. غنشوف الا جاتني شويه، هذا عاد نزيدها شويه. ودابا الحمد لله الربيع هذا وقته، غير اللي ما بغاش يديرو صراحه الله. ضق من الملحه. هي هذيك انا كناكلها خضراء بلا ما طايب. بسم الله. راه سخن، غندير له شي شويه ديال الزيت باش ما
ديروا اللهم هكا من فوق البحر، لحقاش هي راه كتلصق. خصكم ديروا لها هذا بزاف، هاد التقريصه. بسم الله. خصها بزاف تقريصه هي، لحقاش ديك الكحيله فيها الماء بزاف. خصكم تحاولوا مع بحال خبز الشعير، ما كتجيش معاوطه كيما الحرشه الاخرى، غترفس كيما درتو لها. شتي كي كديرها لحقاش فيها كحيله بزاف، غتجي غليظه بزاف شي شويه ماشي مشكل، غترفس عندك يا ود الحلبه. المهم غتسكر. لا هذا ماشي، لحقاش فيها الكحيله بزاف دابا هادي الصحيه المصارم. ايوا لاي حاجه، الحاجه ديال هذا كلها مزيانه الصراحه الله. خص يد كتشد ويد هذا باش ما تقسمش. واللي كيدير لها الكحيله غير قليله بحال دابا اللي بغا تجي غير من السماء، راه ما كتفرعش هكا، ما كتقسمش. ولكن انا درت بحال النص بالنص، انا بغيتها فيها الكحيله بزاف صراحه الله. كتقادوها غير هكا مجنيه باش ما تقسمش. باش ما تلصقناش في والحريشه ديالنا بالكحيله هي هذه. انا غرد الميطه ونصب لك واحد الكاس داتها يرضون في الشيبه. علاش لا. يو خليكم معنا ملي غنجي نرفسها ان شاء الله وطيب الحريشه ديالنا. خليكم معنا ولا ملي نجي نقدمها ان شاء الله يا ربي. ايوا واحد الكلمه اللي المشاهدين، واحد الكلمه الناس المهم العيالات اللي كيتوحموا. سمح لي هي نسيتها، فهمتي؟ اللي كتوحم تسمح لي الوجه. اذا كنتي قريبه مرحبا بك، اللي قريبه تجي ولا كنتي بعيده خنعرفوا نصيفطوها لك في كار، ما يبقاش التقليد على رقبتي. بطبيعه الحال يلا هذه هي اللي خصها تقدمها لكم، ولكن انا كنفهم شي شويه. انا صراحه الله اللي كتوحم اللي قريبه هنا في الحي ديالي تجي مرحبا. انا لساني كيهرني. قالك لساني كيهرني. خوتي المشاهدين نشوفوا في حلقه قادمه ان شاء الله. ها هي حريشتنا، ها هي وجدات الزويته بلديه جديده، عطاتها لي اختي مسكينه جديده. ها بسم الله. Depuis la délégation du ministère de la Santé à كتجي قلت لك غير كتفرت اللي ما يحاولش عليه بحال الا درتو بزاف، اما اللي كيدير فيها غير شويه كتجي كيما الحرشه عاديه. انا درت فيها بزاف، درت النص ديال السميده والنص ديال هذا كتجي زرقاء. هانت هاد العمليات ستتم في إقليم وزازات عبر cette opération de ايوا هرده واش من هرده dans 41 centres répartis dans les différentes communes, mais également à travers باش هي تكون 340 فيها. points mobiles vers lesquels des équipes médicales seront déployées et visiteront différents villages. هاد العملية الحمد لله تتم في ظروف جيدة. Comme partout ailleurs dans le royaume, le procédé est le même. La première étape de la vaccination cible prioritairement les personnes âgées de plus de 75 ans, le personnel médical de plus de 40 ans, le corps enseignant de plus de 45 ans. J'ai été vaccinée, ça va me permettre de faire face à la maladie. Le vaccin شوف انا الحلقه في يديا شنو الخدمه هنايا. على حالتي بهذا الليل notamment les forces auxiliaires, les agents de l'ordre et de la protection civile. Et sachez qu'à ce soir, 18h, 257 291 personnes ont été vaccinées. Le chiffre est désormais communiqué chaque jour par le ministère de la Santé dans son bilan quotidien. Et toujours concernant le bilan de la situation épidémiologique, le ministère de la Santé annonce 135 cas de contamination durant ces dernières 24 heures, un intervalle durant lequel 22 décès ont été enregistrés. Pour ce qui est des guérisons, 795 rémissions ont été répertoriées à travers les différentes régions du royaume.
Et pour parler de ces chiffres et du lancement de la campagne de vaccination, nous retrouvons en direct de Rabat le professeur Moulay Stéphane Najib, directeur du laboratoire de virologie à l'université Hassan II de Casablanca. On l'a constaté ces dernières semaines. انت يديك تبارك الله ماشي هو يدير يدي من الخدمه لهنايا طيابها العجينه ها شفت يديا حرقاها كنمشي للفران دابا انا فيا دعوه خر ميه كاينه كنمشي للفران بيديا الخبزه كنهزها بيدي دوك علي كنت معاشر مع بريسلي يديك يدي ندرجات تبارك الله كيكونوا صحاحين وي صحاحين في شي حاجه ديال الصحه ماشي السخونيه شي حاجه ديال الكتف Cette mutation touche à la virulence qui le réduit et ça c'est connu en virologie. La plupart des virus ils mutent de cette manière jusqu'à ce que la virulence disparaît. Ça c'est le premier cas. Le deuxième cas, fort probable, c'est l'application des mesures de confinement et des restrictions de l'activité des citoyens qui a été imposée, qui commence à donner ses fruits. Et troisième raison, c'est aussi la conscience انا نخلي هذا ديال هذا كيعجبني ديال الشيخ الله يرحمه مسكين كندير فيه كلشي خليك صيع زويون يلا خليكم معنا انا نجيب اتاي ونغسل يديا وخليكم معنا كنولي نذكركم الموحمه مرحبا بها ربما تكون ما تعرفش ولا ما تقدرش تنوض ولا كذا مرحبا مع السلامه كيما كتشوفوا الحريشه ديالنا هي وجدات ها غيجي حتى هو غيتصور مع هذا هو اللي كيصورني ما كاين حتى شي واحد ماشي مشكل مره اخرى ان شاء الله كتب بنيت انا مسكينه بنت جارتي هذا دابا عيانه شي شويه ما الحريشه ديالنا هي وجدات الكويسداتي هو هذا الشيبه اللي جت من العروبيه غزاله ان شاء الله بروفيسور المهم على قد الحال اللي كتب الله هو هذا اللي خصو في الرزق هو هذا ونتمنوا الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم كنقول لكم اللي كتوحم اللي تكون قريبه راه التقلب في الرقبه ديالها الحومه هنايا ولا فيما كانت تجيو مرحبا الف مرحبا وشكرا لكم بزاف وما تنساوناش من الجيمات ديالكم والكومنتيرات ديالكم كنشكركم بزاف داخل الوطن وخارج الوطن كاملين تصبحوا على خير وشكرا لكم بزاف. Ce n'est qu'après